تيجي معنا اليوم. لا لا، هاي المرة رح تكون غير، والله رح تتسلي. كل الشلة رح تكون هناك، رح يكون في music، ال bonfire. دير بالك وانت راجع. هاي انت بخطر. ايش؟ حيكون منيح مس علا؟ لا، ما رح يكون منيح. عم بحكي لك في حدا دفشه، بعدين مستحيل يكون طلع فوق لحاله. يعني ممكن يكون إشي مش طبيعي له دخل باللي صار. وفي كتير أشياء غريبة كانت عم بتصير آخر فترة. هذا الغبي مفكر انه طارق مات من ورا جن. من جن؟ روقي. مين انت؟ ما تصرخي. كيف دخل بيتي؟ ما تصرخي. بابا. اسمعي، انا بعرف انك انت هلا خايفة، بس لازم مساعدتك. شو مين الحلاوة هاد؟ اصلا انت ايش بدك بالضبط؟ بحتاجك تساعديني نرجع الجن، واذا ما بنتحرك هلا انت وكل اللي بتحبيهم رح تكونوا بخطر. اسمع عمر، أنا تأكدت من الموضوع. أنت هلا دورك. هدول جن، واحد منهم جاي يأذيني ويأذيك أنت. طيب يلا اقلب وجهك. عم بحكي لكم ما عندناش وقت.